به نتعداو للترانسميسيون الثانية الثالثة اللي هي ترانسميسيون بار رو دو فريكسيون. ايش معناها رو؟ بليزيور دو رو دو فريكسيون، معناها رو عجلات الاحتكاك. دونك كيفاش هذا؟ ناخذ ليكزامبل نتاع البسكليت، مازلنا في البسكليت. البسكليت اللي هنا وقت اللي ندور البسكليت شنو اللي يصير؟ الضوء يشعل كي ندور البيدال. شنو العلاقة؟ معناها يلزمني ندور العجلة هذية باش الضوء يشعل، على خاطر الدينامو وقت يدور الدينامو العجلة والدينامو اون كونتاكت، وقت اللي يدور الدينامو باش يعمل كورون، يفاكري ان كورون شيشون مانيتيك، دونك ان كورون باش يضوي لي، دونك يشعل لي اللامب هذي. باهي لاكتيفيتي نتاعنا ايش باش تكون؟ باش ناخذوا بسكليت، لا فيغور سيكونت ريبريزونت اون دينامو بوتي qui sert à alimenter l'éclairage d'une bicyclette. Donc l'électricité est générée grâce à l'effort fourni par le cycliste lorsqu'il pédale. وقت اللي يدور كما كنا نفسروا تو، وقت يدور السيكليست هنا السيد اللي باش يخدم، دونك اللي باش يدور الدينامو، دونك باش يدور العجله باش يشعل الضوء. باهي allumer la lampe de la bicyclette en appuyant sur les pédales. Que remarquez-vous؟ هنا انت في الصاله باش يجيب لك بروف على السيستم هذا الميكانيزم، لكن الدينامو باش يكون بعيد على العجله، على خاطر كي تدور انت العجله هذه ما يتشعلش الضوء. دونك كو ريماركيفو، لاحظوا اللي العجله اللي الضوء ما يشعلش، لا لامب نو ساليوم با. دونك شنو هو المشكل؟ المشكل اللي ما ثماش كونتاكت لهنا، دونك يلزمنا الدينامو نحطوه مع العجله. بور الومي الفو اسيوري لو كونتاكت، يلزم هذا يمس في العجله باش كي يدور لنا الدينامو. هذا دينامو رو، الكونتاكت هذا بين الدينامو والرو. باهي l'arbre moteur et l'arbre récepteur sont proches ولا éloignés. هنا قراب، ما ثماش مش من بعض كيما اللي كنا نشوفوا فيهم الشاني بينيون والروكروا. دونك ils sont proches، قراب لبعضهم، معاهم زوز يمسوا في بعضهم. هذا يتسمى رو دو فريكسيون. دونك الرو هذا دو فريكسيون. ديفينيسيون، ايش معناها رو دو فريكسيون؟ رو دو فريكسيون زوز عجالي يمسوا في بعضهم، عجله تدور في العجله الاخرى بالاحتكاك، ترانزمتر بار اديرونس، احتكاك، ما هوش اوبستاكل، ما ثمش حاجز ولا سنون ولا حاجه. دونك احتكاك، ان موفمون دو روتاسيون كونتينيو اونتر دو زاربر رابوشي، بين دو زاربر. الارب نسيت ما فسرتش، الارب هو لاكس، هذوم لي زاكس يسموه دي زاربر. دونك هذوكم لي زاكس نسموهم دي زاربر. l'adhérence est assurée par un système presseur. هنا يلزم ثم سيستم كي فا بريسي، معناها ينزل على وحده منهم، يلزم عاده ثم روسور يدز لي زاربر يقربهم لبعضهم باش يوقع الاحتكاك، يوقع الفروتمون لاديرونس نتاعنا. باهي اكزامبل اللي تعرفوه فيلو، بون تعرفوش برشا. ليكزامبل هذا هو فيلو سون شين. ثم دي فيلو مش برشا، اما ديجا ما نجحوش البسكليتات هذوما بالرو دي فريكسيون، ما فيهم السلسله. وقت اللي تدور انت البيدال اللي هنا انت اون فيت تدور ديريكتومون في العجله الاولانيه. العجله الثانيه كيفاش تدور؟ العجله الثانيه ثم رو دي فريكسيون، ثم عجله بيناتهم هي اللي تدور اللي بعدها. دونك هنا تعاونها باش تدور هذه. دونك هذه فيلو سون شين. باهي نستعملوا زاده في فارياتور دو فيتيس كيما هذا، فارياتور دو فيتيس بارو دو فريكسيون، زوز عجل في بعضهم. لي زاكس هذوما لي زاربر سون بيربونديكولير كيما هكا. وقت اللي تدور واحده منهم ندوروا هذه، الدور هذه هنا في لونطري، دونك هذا الموتور. وقت ندوروا هذه البلاتو هذا باش يدور. الفيتيس لهنا نجموا نبدلوا فيه الفيتيس هذايا حسب الديستانس بين العجله هذه والسونتر، وين تقرب للسونتر وين الفيتيس يولي اكبر، وين تبعد وين تبدا رالونتي. نشوفوا من بعد عندنا فيديو على الحكايه هذه. دونك اكزامبل فارياتور دو فيتيس مانويل. دونك نستعملوا فارياتور هذا اللي كنت نفسر فيه توا، فارياتور دو فيتيس مانويل. دونك هذا الموتور وهذا الريسبتور، هذا معناها لونتري وهذا السورتي. دونك اللي هنا نلاحظوا لاربر موتور كيما تفهمنا، لارب هو لاكس وهذا لاربر دو سورتي. دونك اللي هنا عندنا هنا عندنا سيستيم دو بريسيون اللي هو الرسور، وعندنا الكونتاكت دو فروتمون لاديرونس اللي باش يصير غاديك. دونك
هنا باش نشوفوا توا الموفمون هذاك الرسور اللي حكينا عليه يلزم يوقع بريسيون، سينو هذه تدور في الهواء، دونك يلزم ثم الرسور يعمل بريسيون اون فورس بريسونت. دونك لهنا الديامتر رايون ار 1 باش نشوفوا وين يقرب ينقص الديامتر الرايون هذايا، وين الفيتاس يكون اسرع. تو هنا الرايون هذايا ار الاولانيه بعيد، دونك وين الدور هذايا الموتور يدور هذه، وهذه الدور مش معناها هنا هو عطاني الفيتاس ديجا، الفيتاس تاعها ضعيف. باهي اون فا شونجي لو رايون باش نقدموا هذه باش تقرب ياسر، هنا الرايون يولي صغير برشا ار 2 باش تلاحظوا اللي الفيتاس باش يكون اسرع. دونك الفيتاس ولا اسرع من الاخرى على خاطر ثم رابور افيك لو رايون. اذا يحب هاي من 100 تور 100 وصلت 70، 100 بهذية وصلت 70، معناها ديجا تري بيان باش توصل ل 100%. اما باهي 70 مش كيما الاخرى 20 تور ظهر لي حاجه كيما هكا. باهي نمشيو توا للكاركتيرستيك، نفس الحكايه كيما عملنا قبل. هنا ما عندناش لي دون، عندنا رو موتريس هذه اللي ندوروها، وهذه اللي باش تدور، هذه مونونت وهذه الموني. دونك إلا هنا ان 1 vitesse de la rotation de l'arbre moteur هذه ان 1، و vitesse de rotation de l'arbre récepteur. ديامتر هنا باش نحكيو على الديامتر، الديامتر نتاع الرو موتريس دي 1، والاخرى الديامتر نتاع الرو ريسيبتريس. والحاجه الباهيه اللي الفورمول ما هياش باش تتغير كيما البولي والكروا. دونك الرابور دو ترانسميسيون ار est égal هو بيدو N1 N2 sur N1 c'est égal à D1 axe sur D2. Donc vitesse de rotation de sortie على vitesse d'entrée c'est égal à عكس بعضهم، diamètre d'entrée الأولاني على السورتي. باهي كيما لاحظتوا نفس الفورمول نستعملوا فيها تقريبا، جوست كان يبدا عندنا دي دون يولي ما عادش ديامتر يولي زاد نومبر دي دون. هنا كيما البولي كروا نفس الحكايه. هنا شنو اللي باش يتغير؟ indiqué par une flèche sur le chemin ci-dessous le sens de rotation de la deuxième roue. هنا نلاحظوا اللي كي ندور هذه هكا، هذه ما تدورش فرد سونس كيما الاخرى في البولي كروا باش تدور، ولا في الشين دي بينيون زوز كيف هذه باش تدور بالعكس. دونك هنا باش نتعداو ونمشيو للكوريكسيون باش نتابعوا مع بعضنا. Donc là, indiqué par une flèche sur le chemin ci-dessous le sens de rotation de la deuxième roue. هنا deuxième roue باش تمشي هكا، لاحظوا اللي هذه تدور هكا وهذه تدور بالعكس، دونك هذوما عكس بعضهم. دونك هنا لاحظوا اللي sens de rotation. باهي هنا عطاني رايون R تيجال 2 و دي 2 ديامتر هذه الصغيرة هي 60 ملم 6 سنتي معناها. ديدوير لو ديامتر دو لا بروميير رو، طلع لي الديامتر نتاع هذه، ما عطاني حتى شيء على هذه، عطاني كان الديامتر نتاع هذه والرابور. دونك نعرف الرابور سي ايغال لو رابور دو فيتي دو ديامتر هي لونتري على السورتي. باهي انا حاجتي بلونتري دي 1 سي ايغال باش نضرب هذوما في بعضهم، بويسكو حاجتي نيميراتور تولي سهله، نضرب دي 2 في الار، دونك سي ار fois دي 2 2 R هي 2 و دي 2 هي 60 c'est égal à 120 ملم. دونك ديامتر نتاع دي 1 هذه 120، دونك هذه شطر 60 ملم، هاي يعطيها لنا دي 2 c'est égal à 60 ملم. باهي السؤال اللي بعده sachant que N2 c'est égal à 400 tours par minute، عطاني N2 c'est égal à 400 tours par minute. calculez alors la vitesse de la roue motrice، طلع لي الفيتيس نتاع هذه sachant que هذه هي 400 تور، دور في 400 تور بار مينوت. هنا عندي الار الار عندي، دونك سي تري سامبل. ار هي N2 sur N1 سورتي على لونتري سي ايغال امبليك N1 كيما تفهمنا، N1 اللوطانيه هذه تبقى هذه في بلاصتها ونجيبوا الار لوطه تولي N2 sur R، N2 sur R. دونك N2 عندي 400 والار هي 2، دونك سي ايغال 200 تور بار مينوت. دونك شنو نلاحظوا لهنا؟ نلاحظوا اللي في 400 تور بار مينوت هذه تدور في 400 تور بار مينوت هكا،
وهذه الدور الكبيرة تدور في 200 تور بار مينوت. هذه 400 شطر معناها على خاطر الديامتر شطر. وشفنا بكري كان رابور بين الديامتر ولي فيتيس. به دونك سو سيستيم اكسيلير لا فيتيس ولا رالونتي لا فيتيس. السؤال هذا كان ينجم كيما تفهمنا يعطي من الاول. دونك لهنا نلاحظوا اللي هو اكسيلير هذا يزيد في الفيتيس. دونك ديجا باين حتى من الفيتيس دو روتاسيون السورتي 400 وفي لونتري كانت 200 كانت 200 تور بار مينوت ولات 400. دونك il accélère la vitesse.